والسلام عليكم شباب، يا هلا وسهلا بكم، ياكم تجلسين. واليوم جبت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم راح نحكي بيه عن الحيوانات وشلون تحصلهن وشلون تطورهم. طبعا اصدقائي، قبل يبدي الفيديو اتمنى تعملون الفيديو بلايك وسبسكرايب، واذا عندكم اي سؤال اكتبوا لي بالتعليقات. طبعا اصدقائي، على ما تحصل حيوان اول شي لازم تضربه وتدمجه بحيث الدم مالته يكون اقل من 30%. ورا ما تدمجه تستخدم القفاز، تخليه بيدك وتظل ضاغط عليه بحيث يصعد عندك البار الأصفر مثل ما تشوفون بالفيديو، وتظل لحد ما ينملي البار الأصفر. ورا ما ينملي راح يصير الحيوان لك. وبهذا الفيديو استخدمنا الحصان هو كمثال، لأن الحصان سهل إنه تحصله، ما يهاجمك ولا يفلت ولا يسوي شي، والسبيشال سكيل مالته مثل ما تشوفون ماونت، يعني تقدر تركبه فراح يفيدك كثير. بالنسبة للأكل أصدقائي، هذا الأكل تسويه حتى تطور الحصان مالتك أو تطور أي حيوان عندك. أول شي تروح للريسبيز الموجودة بالفاير كاب. هاي آخر وحدة اللي هي البروسيست، هاي الأكل لازم تسوي للحيوان اللي يحتاج لك. فيش 2، رابت 2، بور 1، وآخر شي مثل الدجاجة، هاي الدجاجة الطاووس نسميه احنا، والطاووس تحصله. بعدين تسوي هاي الريسبي وتصنعها وتعطيها لحيوانك. من تعطيه اياه راح يصعد الليفل مالتك. كل ما يصعد الليفل مالتك اكثر تنفتح مالت مثلا الحصان تقدر تقوم تركبه وهيج شي. واخيرا من تعطي الاكل للحيوان مالتك، بس تروح يمه تضغط على فيد، وراها تضغط على الاكل، وهمين تضغط على فيد هاي الجوة، وراح ياكل. مثل ما تشوفون صعد عندك مالت ال growing rate. مثل ما شوف خلص الليفل الأول باثنين، الليفل الثاني يحتاج لك تخليه 10، وهكذا تصعد الليفلات. وأخير شي أصدقائي، إنه الحيوان من توقف يمه الخيار الثالث مكتوب سويتش. هذا الخيار يغير الوضعية مال الحيوان مالتك إلى 4 أنواع. النوع الأول اللي هو فولو، يعني مجرد الحيوان يركض وراك بدون ما يسوي شي. ورا هذا تضغط السويتش مرة واحدة راح يسوي اكتف. بالاكتف شنو؟ الحيوان راح يقوم يهاجم كل شي قريب عليه، سواء لواعيب، سواء زومبي، سواء حيوانات، كل شي يهجم عليه. والمود الثالث اللي هو بروتكت اونر، يقوم يهاجم احد فقط في حالة دمجك، يعني ما يهاجم احد حتى لو قريب يمك، ولكن من يدمجوك راح يهاجمهم. مثلا بالفيديو هنا الحيوان مالتي خليت protect the owner، وراح اروح يم الدب. طبعا نقتل ذاك الزومبي حتى ما يقاطع المثال، بس طبعا فشلت انا بهاي النقطة. ليش؟ لان شوفوا هسه الدب بدل ما يهاجمني راح يهجم على الحيوان. وهاي النقطة تفيدك مثلا اذا تريد تسوي تيمينج للبير، يعني الدب مات هذا مثلا اذا اريد اخذه الي راح ادمجه للدب، راح يضربني. ما راح يضربني الدب ضربتين 3 4 يقتلك، ما تلحق تسوي له تيمينج على ما يصعد البار الاصفر. تقدر تستخدم حيوانك يتعاركون بيناتهم، وانت تستخدم الجلوفز بيدك اللي هو القفاز، وتخليه تيمينج لحد ما يصعد البار ويوصل لك. طبعا اصدقائي، فشلت هنا هاي الخطة مالتي، فحولت الحيوان مالتي هذا الاكتف حتى يهاجم البير. طبعا مثل ما تشوفون هذا الحيوان دمه 2600 2800، فيعني حلس البير بسهولة. قوي هذا الحيوان ما شاء الله، خرافي. طبعا هذا اللي يقول من تجيبه لازم تشتري بفلوس، تيكت تشتري ثاني. ايضا اصدقائي، بالنسبة للصفارة تقدر تصنعها باستخدام 20 خشب، وبالنسبة للجلافز هم تقدر تصنعها. يعني تصنيعهم كلش بسيط، ما يحتاج لحتى لا ورك بنش ولا شي، بس مجرد خلي الغراض بالجنطة وصنعها مباشرة ينصنع. وهسه أصدقائي نوصل لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لايك وسبسكرايب دعما القناة، وإن شاء الله ننزل بقية التفاصيل على الحيوانات مستقبلا. وتحياتي لكم ونهاركم سعيد.